إذا مرحبا بكم معنا في الحلقة الثالثة من هاد لا سيري د فيلم ولا د فيديو. اليوم كيف ما قلت لكم في الحلقة اللي فاتت غادي نتكلموا بواحد الشكل فيه أكثر تدقيق على البي ام اي والبي ام بوك. هاد البي ام بوك اللي اختاريناه باش يكون مرجع أساسي لينا، وحتى الناس اللي كيتبعوا معنا هاد لا سيري يقدروا يستعملوا هاد لي فيديو بور لا بريباراسيون ديال سيرتيفيكاسيون بي ام بي ان شاء الله. دونك نبداو بهاد البي ام اي. البي ام اي سي كيتسمى البروجيكت مانجمنت انستيتيوت. C'est la plus grande association mondiale de professionnels du management de projet. C'est une association à but non lucratif. Et bon, elle a été créée en 1969 par des chefs de projet en activité. Bon, actuellement, elle est présente dans plus de 201 pays sur tout le continent. Donc, c'est pourquoi le PM Book ou le PMI مرجع أساسي عالميا في هاد الآونة. هادشي علاش حنا اختاريناه باش يكون حتى حنا مرجع أساسي لينا، والناس اللي معنا يستافدوا بطريقة تكون فعالة إن شاء الله. لي زوبجيكتيف ديال هاد البروجيكت مانجمنت انستيتيوت باختصار غادي نقراهم عليكم بسرعة. دونك principalement c'est développer et promouvoir le métier de chef de projet, instaurer un professionnalisme dans le management de projet sur la base de standards, sur la base de certification et la promotion d'une éthique. Et bien sûr promouvoir les fondements du management de projet et mettre en avant un corpus. Donc c'est un document, les Wellpain Book, Project Management Body of Knowledge, pour gérer les projets d'une façon efficace et avec succès. والهدف من هاد لا ريفيرونس هو باش الناس يتبعوا واحد الطريقة مضبوطة من أجل يكون عندهم تحقيق ديال واحد نسبة النجاح في المشاريع ديالهم. Et bien sûr fournir aux membres un forum de libre-échange bien sûr ديال الأفكار والتطبيقات والحلول اللي كيستعملوا في العمل اليومي ديالهم والإنجازات اللي كيديروا، باش الناس كلهم يستافدوا من هاد الإنجازات. Et enfin, c'est encourager au sein des universités, des instituts de formation un enseignement approprié pour le développement de la profession. Bien sûr كيعطيك une référence وتقدر تقريها للناس بطريقة سلسة وبطريقة سهلة، ويقدروا الناس بزاف يستافدوا منها. Alors, هاد le PMI كيعطي un certain nombre de certificats اللي connus mondialement معروفين، وكنشجعكم الناس اللي مهتمين بهذا الميدان باش يتسجلوا. ها هو لو سيت ويب كاين ديالهم سي www.pmi.org. تقدروا تلقاو كاع المعلومات اللي كاينه خاصه به، وتقدروا باش تقيدوا باش توجدوا ان سيرتيفيكا ديالكم. على الاقل برينسيبالمون السيرتيفيكا بي ام بي هو اللي مطلوب بزاف في العمل، وبزاف الشركات العالميه كيطلبوه. لهذا فهذه فرصه الناس اللي بغاو يتقيدوا وبغاو يكونوا سيرتيفي تاعهم بروجيكت مانجمنت بروفيسيونيل يحاولوا تاهم يوجدوا لو سيرتيفيكا ديالهم. سي ان سيرتيفيكا اللي فيه شويه الخدمه، ولكن ان فوا تو لا الامور بزاف البيبان كتحل قدامكم ان شاء الله. دونك على ذكر على سبيل المثال عندهم بزاف لي سيرتيفيكا بي ام بي، بي اف ام بي، بي جي ام بي، سي ا بي ام. هادو كلهم دي سيرتيفيكا اللي معروفه بزاف سي لو بي ام بي. الو هاد لو بي ام اي كيف ما قلنا خرج ان جيد اللي هو البي ام بوك، فيه تقريبا واحد 600 صفحه. دونك كيتسمى بالانجليزيه بروجيكت مانجمنت بودي اوف نوليدج، ولا بالفرنسيه جيد دي كوربوس دي كونيسونس او مانجمنت دو بروجي du PMI. C'est une approche professionnelle de management de projet. Il est applicable à la plupart des projets. Bien sûr, il faut adapter. كما كنشوفوا pour les projets de construction خرجوا un document spécial اللي هو l'extension, une extension spécialisée pour les projets de construction. مي في هاد لي بروجي دو كونستركسيون كنلقاو بزاف المراجع اخرى غير البين بوك. غير هو البين بوك سي بحال قلتو مرجع اساسي، ومن بعد غادي نتفرعوا في المراجع الاخرى ان شاء الله
باش تكون الاستفادة عامة، نحاولوا ما نضيعوا حتى حاجة، ونشملوا كاع المعارف اللي كاينة نقدروا نجمعوها نقولوها في هاد لي سيري دو فيديو ان شاء الله، وفي الحلقات القادمة ان شاء الله. كيف ما قلت لكم، هاد لي مونديالمون كوني كوم لا ريفيرونس فوندامونتال بور لابليكاسيون دي كونيسونس اي دو بون براتيك دو ماناجمنت دو بروجي. دونك فين ما مشيتو اون فوا تقول لهم راه عندي بي ام بي، دونك اوتوماتيكمون كيعرفوكم الناس وما كيحتاجوش يعاودوا يسولوكم ولا شي حاجه. اون فوا عندك لو سيرتيفيكا راه زيت سيرتيفي. غير هاد لو سيرتيفيكا راه لا دوري دو في ديالها 3 ans، دونك كل 3 سنين خصك تعاود تجددها. عندهم ان سيستيم دو باردون، عندهم ان سيستيم دو غان دو بوين لي بي دي في. فاصون لاي شخص كان محتاج معلومات اكثر يدخل لهداك لو سيت ويب اللي هضرنا عليه، وغادي يلقى المعلومات الكافيه عليه. وما غاليش بزاف، تقريبا ساكوت واحد $500 باش 500 حتى $600 باش تقيد تقرا فيه دراسه سيرتيفي واحد 5 جورني، وتدوز الامتحان ديالكم ويكون على الخير ان شاء الله. دونك هاد لو كوربوس، هاد لو غيد اللي اورغانيزي ان بليزيور سيكسيون. دونك هو تقريبا كيشمل واحد 49 بروسيسوس، 49 بروسيسوس et 5 groupes regroupés en 5 groupes, donc qui sont organisés de cette façon. كاين 5 ديال لي جروب دي بروسيسوس، وشاك جروب دو بروسيسوس كاين عندنا واحد 10 ديال لي دومين كونيسونس كنستعملوهم باش كنقدروا نديفلوبيو شاك بروسيسوس بوحدو. واللي اللي مفيد في هذا لو غيد هو كيشتمل على واحد العديد من المعلومات كومون تري سورتي، سورتو هاد لي زوتي تكنيك ما غاديين بزاف، والانسان خصو يحاول يعرفهم بطريقه شموليه يفهمهم، وغادي ينفعونا بزاف سواء في الحياه العمليه العاديه ولا في لا جيستيون دي بروجي. وهما قدروا يجمعوا لونسومبل دي بون براتيك اللي كاينين في العالم كامل واللي كيستعملوا على بوينت اكطوالمون. دونك سي اون ابروش اورينتي بروسيسوس كيف ما قلنا. ان بروسيسوس دين فاسون جينيرال فيه كيتسمى الاي تي تولز، عقلوا على هاد الكلمه هادي، الانبوت الاوتبوت تكنيك اند تولز. دونك كيكونوا دي دوني دونطري، عندنا دي زوتي تكنيك اللي كنخدموا بهم هاد لي دوني دونطري، من هاد لي جوج كنقدروا نخرجوا لي دوني دو سورتي. هذا غلوبالمون سي لا ستركتور دان بروسيسوس، وهو فيه 49 بروسيسوس. دونك لي 5 جروب دو بروسيسوس اللي عندهم، كاين البروسيسوس دو ديماراج ملي كنبداو ان بروجي شنو خصنا نديرو، كاينين لي بروسيسوس دو بلانيفيكاسيون، لي بروسيسوس ديكزيكوسيون d'un projet. En parallèle مع l'exécution, qu'il y a les processus de surveillance et de maîtrise, et même avec la planification. Et à la fin, on a les processus de clôture. Donc, globalement, on a les 5 groupes de processus. Les domaines de connaissances utilisés par le PMBOK, اللي هما عندهم علاقة بتو سكي مانجمنت. كاين le management de l'intégration du projet, management des contenus. انا نقول لكم بالفرنسيه بالانجلي. دونك سي انتجريشن مانجمنت، سكوب مانجمنت سي لو كونتوني، مانجمنت دي كونتوني، مانجمنت دي ديلي دونك سي سكيدول مانجمنت ولا تايم مانجمنت، مانجمنت دي كو دونك كوست مانجمنت، كواليتي مانجمنت، دونك اتش ار هيومن ريسورس مانجمنت. ودابا اكشوالمون سموهم ريسورس مانجمنت، مابقاوش كيقولوا هيومن ريسورس، دونك دخلوا فيهم حتى اوتر شوز. communication management, risk management. هاد لو تيم تاعو غادي نهضروا عليه بشكل مفصل ان شاء الله، لانه مهم بزاف لا جيستيون دان بروجي. كاين لو مانجمنت دي زابروفيزيونمون ولا دي زاشا، لو مانجمنت دي بارتي برونونت ولا ستيك هولدرز مانجمنت. لي بارتي برونونت هما جميع الناس ولا المؤسسات اللي كتدخل بشكل مباشر او غير مباشر في المشروع ديالك. كيفاش هما تيدونتيفيهم، كيفاش تعرف لو بوفوار ديالهم، لانفلونس ديالهم، باش تقدر بوفوار جيري لا كومونيكاسيون اي جيري لو انغاجمون معاك في البروجي ديالك. دونك كيف ما قلنا هاد سي بخلاصه، هذا سي لا ماتريس دي جروب دو بروسيسوس افيك لي دومين دو كونيسونس. في هاد لو طابلو كنلقاو جميع لي بروسيسوس في هاد لا ماتريس هادي معروف. هاد لا ماتريس كاع دابا نحاولوا نعطيوها لكم ريفيرونس باش الناس يامبريميوها تبقى عندهم، وان شاء الله غادي نمروا بكاع هاد المراحل اللي كاينه من لي ديماراج حتى لا بلانيفيكاسيون، ليكزيكوسيون،
la surveillance et maîtrise, et à la fin la clôture. غندوزو حاجة بحاجة. On va essayer de باش نبسطو الأمور, tout ce qui est technique et outils pour définir chaque chose avec l'application ديالها pour des projets en construction, les projets de construction spécialement. زيادة على هاد البين بوك كيف ما قلنا كاين هاد construction extension to the PMBOK, donc c'est une extension particulière pour le PMBOK. Les 4Z, ils traitent autre chose spécifique, les projets de construction, qui sont principalement le management de la sécurité, tout ce qui est sûreté et sécurité du travail, le management de l'environnement, tout ce qui est l'environnement, le financial management, le management financier des projets, surtout بالنسبة للناس اللي خصهم la levée des fonds, خصهم يديروا une certaine ingénierie financière pour pouvoir financer les projets de construction. Et les projets de construction, généralement, ça coûte très cher. Et à la fin, il y a tout ce qui est claims management ou la management des doléances ou des réclamations. Donc, كيف ما قلنا كاين هاد الورك فلو اللي كيبسط بشكل كبير. دونك كيجمع كاع لي بروسيسوس كيما قلنا لو ديماراج, لا بلانيفيكاسيون, ليكزيكسيون. حاولت نبينها لكم باش من بعد نديروها في لا ريفيرونس الناس يقدروا يتيليشارجيو تبقى عندهم. لا سورفيونس لا ميتريز, et à la fin la clôture. ونشوف واحد النبذة بسيطة على كاين مراجع كتيرة كتهضر على الماناجمنت دو كونستركسيون, ولكن حنا اختارينا هاد البي ام بوك افيك ليكستنسيون ديالو. غادي ناخدو كيلك ريفيرونس باش تكون الاستفادة عامة والناس تستافد بشكل جيد ان شاء الله. كيف ما قلنا كاين لي كونستركشن اكستنشن, دونك il traite spécialement un certain nombre de choses, donc spécifique tout ce qui est construction. À titre d'exemple, donc il définit exactement les types de projets de construction, les techniques, les كاينين. C'est un document vraiment très très riche. En parallèle de ça, il y a d'autres documents, Inch'Allah, qui sont vraiment spécifiques ou spéciaux, à titre d'exemple, qui هذا Inch'Allah, عنده علاقة tout ce qui est construction estimating, donc les estimations des coûts, tout ce qui est gestion des achats, les le projet de construction, tout ce qui est gestion des contrats à l'international. Mais حنا ان شاء الله نحاول نبسطوا الامور كامله, والناس اللي عندهم شي سؤال ولا شي استشاره مرحبا بهم يصيفطوا لي كومونتير, ولا غادي ندير يصيفطوا لي في الايميل ديالي اي سؤال مرحبا بكم. وهنا كتسالي هذه الحلقه. والحلقة القادمة إن شاء الله غادي نتكلموا على واحد المجموعة من التعريف, un certain nombre de définitions et de concepts de base اللي غادي نحتاجوهم من بعد باش منبقاوش من بعد نسولو عليهم. دونك يوليو خصو يكون عندنا اكي باش نقدروا نمشيو لقدام ونتريتيو دوطخ كونسيبت بلو كومبلكس و بلو افونسي ان شاء الله. وهنا كتسالي الحلقة ديالنا, والى اللقاء في الحلقة القادمة. وكيف ما ديما حاولوا تنشروا هاد الفيديوهات, والناس اللي كتعرفوهم محتاجين من هاد النوع من المعلومات عرضوا عليهم مرحبا بهم معنا إن شاء الله. وإلى اللقاء في الحلقة القادمة, وشكرا.